مالكين النتانا قلوك بقولك قرآنا يا موتي ولانا إلهي ربي يا مولانا سيمالي مالكين النتانا ندابي قادي سيمانا يا موتي ولانا فارون كربيتي إلهي ألتا وحده لا شريك تكتبها لا إله إلا الله جليل رقابها محمد رسول الله نتداه إمالوجي خيري تمسن ماتا والربين كنا لا بسرانا سا برسي دبتين قراني سنقها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرين سننقها بكم جرتنو تنقى نفتا دعاين نقو تنقرقار سنفتها وما أبلي بابور تميجا لكوب سجران بأمكنتا إذا سيسكنا مالتو يادتي لكا نمجرا جتشود ما فناسا إن شاء الله قابتك وابار قتتا أسباب أفتابا كالتشوتا جا وقان إنما قنباتي رمجها مفكاتا دردران قبابتاتا وتمن بك من أسنرنا وبرني سمنو دقاتي سيلكا بركة كيسنوفا يا مولانا يا موتي ولانا الحمد لله ربك يا فارسه نعمان نوبول نبدا قبابسه سيفي شوقي قوتين قلقادا حبابسه أرجو مساك سعدي للدلوانسه أمة محمد تون بداسه رحمتان الكوسا قرآن عن بيانسه نقاف رحمة سايت دنقلاسه أهلي بصابة ساني تابعو تتانسي ديراب دبرتو توراتي فباسي فنين كفو دعوة كمتو من بوكاسي ورديني كنافوان كفو كباسي كان كتبه قرين دعوة دان تمساسي كأوارتي يا تريدي كدنقلاسي غرغر ربيتي دلو تاب دبر سے دبلے رحمت تبوسے ربي